قربي. طيب يا عمي مقربة. قربي. إيه خلصيني، شو وقفك على المقلايات هونيك؟ لك يا عمي انا قلت بركي بنجيب لنا شي مقلايه. بدك تعملي هلا shopping صرتي؟ كل عمركم يا بيت الرقروقي تشتروا من الخضرجي اللي ماري وتروحوا على الدكاكين انجع عنده علبتين طون وتقيدوا على الدفتر على حساب صحتي. صرتي بدك تيجي على التعاونيات والسوبر ماركت. شو بدك من هون؟ بدي rouleau toilette. rouleau toilette؟ وانا الجرايد اللي حاططها بالحمام كرمال شو حاططها؟ امشي من هون، امشي ضهري، بدها تجيب لي الجلطة. هلا بفرجيك. هيك جيبه نزل لحاله. الله يبعده عنا، زيحي هيك. ايدك ايدك عنه. اخ يا مروان، شو عم تجيبي؟ عم جيب دواء للصراصير. دواء للصراصير؟ والشحاطه على شو؟ على شو قانينا الشحاطه؟ بتشيل الشحاطه وبتطرق فيها الصرصور. طب خلص ما تزعل، في حدا تبع البرغش. لك اي برغش؟ ايدك عنه. كل عمركم عايشين بين الصراصير وبين البرغش، هلا صرتي على حسابي بدك تقتي دواء صراصير؟ ما البرغش والقمل والسيبان معبى روسكم. الله يوفقك. طيب الشوم عليك يا مروان، جرسني امشي. رح يجيني، رح يجيني جرسني قدام العالم. وحياة الله وجعوني اجري ولا ليه بتنقي؟ ما قلت لي بدك تغديني. ليه انتوا بيت الرقروقي عيلة نقاقه؟ ليه نقاقين؟ طب خورت. لو خلص ما رح غديكي، روقي شوي انت، احلى غدا رح غديكي. مرحبا. اهلا مدام، اهلا مسيو، تفضل. bonjour، اهلا، تفضلوا. فرجينا شو عندك لنشوف. في كل انواع مسيو، شو بتحب؟ هات اعمل لك برمي عليهم. بتحب تدوق؟ اذا بتريد. دق لي هالشقه. هيدي ميرسي كثير. غنم بس كثير طيبة. تفضلي رورو. هي بنصح فيها. ايه صحتين. كيف مدام؟ قص لك شقفة منها استاذ؟ لا. بتحب قص لك شيء ثاني؟ بدك شيء ابيض؟ قص لها لسانها حتى ما تبطل تحكي. قص لي، قص لي، اعطيني شقفة من هيديك. هيدي مثل بس على غنم. هيديك البقر اللي دقته، هيدي غنم. دق لي هيدي الشقفه. حياتها منيح. ايه هدي هدي رورو ولا؟ يا حياتي شو مدام؟ يا حياتي كلي على حسابي كلي. دق لي هالنوع استاذ. ايه يلا. الله يخليك دق لي هالنوع. اوه ليك هي طيبة. ما هي؟ هي طيبة يا عيني. اعطيني اعطيني بعد. بتحب دوق هيدا النوع؟ كذا نوع، ايه كذا نوع، كذا نوع. هيدي بنصح فيها، هيدي هيدي بنصح فيها. خرب بيتك مثل الحي اللي بسبع عروس بتسحب سحب. روقي نتفه. شو هيدا غير نوع كليا. هيدا غير نوع، هيدا غير نوع. بتعطيك النكهة اللي بدك. طيبين؟ صحتين رورو. كثير طيبين بعقدهم. والله؟ مش في عندك روكفور؟ روكفور يوجد. روكفور بس هيدا هي اللي بدها اياه الروكفور. لانه بيت الرقروقي انتم كل عمركم تحطوا الجبنة من السنة للسنة وتعفنوها لتاكلوها. صار بدك روكفور؟ هلا اعطينا روكفور. روكفور؟ خلص يا عمي ما بدي اكل. شو؟ ما بدك شو؟ استاذ ما بقى بدي، انفزرت من الجبنة، بدي بدي اروح اتغدى. شو بدك تتغدي؟ ما غديتك الله لا يوفقك 7 انواع جبنه. لا لحظة لحظة استاذ، بدك تشتري بدك تشتري ولا بدك تشتري؟ ما نعرف شو بدي اشتري. انت يبيعوك بسوق الاحد كمان، شو الي معك انت؟ جينا غديناها للمخلوقه. عم نقص لك غديناها، رحنا نجيب شوكولا للاولاد اللي بياكلوهم. على شو بدي اجيب؟ بياكلوهم الله لا يوفقك، لا انت ولا اولادك. شو عم تعمل هون ليلة راس السنة؟ ما جايين. شو جاي تعمل؟ قلنا بنسهر سوا سهر. يسهروا على صحتك بجاه اللي خلقك، وين ما بتسهر سوا؟ هون ما بتسهر سوا؟ لا انه ما بعرف شو عاملين انتم، بنعمل شيء معكم. شو وش دغري وش. انت قلتي لهم يا مروان؟ ايه انا عزمتهم. انت عزمتيهم؟ طب يا مروان يعزموكي على ديار البلا بجاه اللي خلقك. طب ليش هيك؟ ليلة راس السنة بدي اقعد انا وياكي راس براس. طب معلش حبيبي، بس حلو نسهر سوا سوا. ايه اهلين نسهر سوا. انت انت ليك؟ ليه ما بتروح بتسهر برا انت؟ وين برا؟ روح روح سافر لك على شي محل، ما بدك تروح على الامارات؟ ما لا ما بده يروح. ليه ما بده يروح؟ ما نضل هون بلبنان. خليكي بلبنان اندفسي انت وياه. شو حبيبي؟ شو بتحبي تحضري؟ شفتي السهرة؟ شفتي السهرة؟ لحظة عم تمزح معي؟ عمرو دياب، إيه؟ فضل شاكر، عاصي حلاني، إيه؟ نجوى كرم، إيه؟ راغب علامة. راغب علامة، راغب علامة. إيه؟ انت اسكت، انت ما تحكي، سد نيعك، فيك تسد ولا نيعك؟ حياتي شو؟ ايه انا بحب نجوى كرم، نحضر نجوى وفيها تكون مع عاصي. عاصي ونجوى، ايه شو فيها؟ ومعلش اذا بنشوف اذا عمرو دياب. لا ما بدي عمرو انا دياب. بحب عمرو دياب. فضل فضل ايه عمرو دياب لذيذ. انت فيك تسد نيعك وفيك تقول لها لا لا انت انه ما تحكي ولا كلمة احسن ما بجيب اخرتها. لا لا ليك عقليته شوي شوي. خلص ما انا عامل حساباتي. بقوم بلبس؟ ايه ايه قوم البسي، لبسوكي الكفن بجاه اللي خلقك، اي بدك تلبسي؟ حني ها؟ شو هن؟ هود السيديات والديفيديات، هيدا عاصي وهيدا عمرو دياب وهيدا راغب. جبت نجوى؟ هاي نجوى، هاي نجوى. هلا انت كمان عم تعملي لي اياها كل عمرك، كل عمرك تسهري انت وتحضري حفلات؟ يا حنا. ها هلا بدك تسهرني تحضرني اياهم على هذا، فكرتك اخذتني تسهرني بالمطعم. اللي بيطرقك على جوزتك في احسن منها القعدة بالبيت، لشو البرد برا وتطلع وتفوتي وتروح وتيجي؟ انا بدي احط هونيك مصاريف على الراس 400 500 دولار، يخرب بيتك وبيت بيتك يا حني. هلا بننقي الواحد بدنا اياه منهم. هي نسهر هلا، بنسهر هون بالبيت مع مروان. بس ما السهرة يا حياتي تبع راس السنة بدها ال cotillon. ال cotillon والقصص. ايه طلبي cotillon. اوه cotillon ونزمر وهيك ونحتفل. دخلك انا، انت بدك تزمري؟ انت بيك كل عمرهم اهلك يفتحوا لك الشبابيك ويقولوا لك اسمعي زمور السيارات، دخل زمور وبيك. انا بفرجيك، انا عامل شو عامل حساباتي. ها تفضلي شرفي، هيدي عدة راس السنة. هي لحاج تحكي انت مثل كانك منك شايف شيء بيت الرقروقه. شو هيدا؟ هذا هاي الهدايا يا حيي. ها شو هول؟ البسي ها. جرايد. شفتي معي؟ دفس انت بها. هول جرايد صهر. عيرة ليها لها انا هلا الها. شو عامل حسابك وحسابها انا؟ طب مروان وين الزمور؟ دخل زمورك انا ما احلاه. احوه ها. طيب هيدا لإلي، وين تبعولن؟ كل واحد بزمر فيه شوي. انا بدي زمور لحالي صار. وانا كمان بدي واحد من هذا اللي بينفخ هيك طويل. انت ينفخوكي عند البنشرجيه، انت صرتي هلا تعملي هيك، زمري شوي بها. لك زمري فيها، ما تشطيها هالقد كثير، بس وحده ما بتصرفي منها. اوف هاي بتصرف منها. ليش شو ما بتصرف منها لكن الزمور؟ لا كثير هالقد صار. كثير؟ انت شو خصك بهالقصه؟ عيريه لخيك. ما بدي خيي. زمر. ليه عم تنقزنا هيك انت؟ ينعاد عليك سهر. ان شاء الله ما بينعاد عليك انت. اجت المصيبة فادي، خلص برجع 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 بدق لك، بس ليك بس اطرقك missed call ردها. مرمرينو وينك؟ يمرمر وعيشتك مرمره. يلا bye فادي. هون هون انا هون هون انا شرفه. يا قبرني موجود. ليه جاي يا قبرني ليه جاي مهروقه؟ وين وين؟ شوفي ايدك ايدك عني، ايدك عني، ما بتعرفيني بهر دغري، ليه عم تحكيني اياه؟ كيف فت على البيت ما قلت لك كيف فت على البيت؟ عامل لك مفاجأة كبيرة طويلة عريضة. عن جد عم تحكي؟ ما تقلي جبت لي الاغراض لانه وصيتك عليهم رايحين على عرس بنت خالتي. ولو انا الي مين؟ مين الي غير الرورو؟ مين؟ طيب يلا بلش لي بالفستان. بالفستان؟ غمض عيوني. يبلشوا فيكي بالغسيل ويدبوكي بالمقبره. ليه يا دغري بالفستان، روقي شوي، بدك تروحي على العرس هلا كل عمركم بتروحوا على العراس. عرس بنت خالتي مروان ما بنروح عليه؟ لو اذا عرس بنت خالتك يخرب بيتك، ولك يخرب بيتك انت رح تجلطيني. بشو بدك بلش لي؟ بالفستان. غمض عيونك. يلا. وتيريريري. فتح؟ فتحي، ايه يفتحوا عروقك في تفتيح، ليكي. لا شو هيدا ولا مروان؟ شفتي ما احلاه؟ هيدا ليكي، هذا كان للجيران، هذا شرشف طاولة واقع لقيته بمدخل البناية، بس خرج فستان برحلك برحلك يا ويلي شو برحلك. معقول تلبسني هيدا يا مروان؟ معقول تلبسني شرشف طاولة؟ كل عمركم تحطوا جرايد على اجسامكم وتظهروا. هلا هلا هذا شرشف طاولة بطل يعجبك هيدا؟ هذا لو عملوا شي designer بتقولي انه والله كثير منيح، بس لانه انا جايبه ما بيعجبك. خلص مش الحال مروان، مش الحال. جبت لي السكربينه؟ ايه طبعا جبت لك سكربينه، فيني ارفض انا طلب للرورو؟ غمض عيونك، غمض عيونك. خلص هلا بلبس فستان من عندي. تيريريري تيريريري. مروان شو؟ اول شيء بشعة. وليه عم تكشي؟ وليه عم تكشي كل يا مروان؟ قلت لك ليه بدي اياها حمراء. بدك اياها حمراء؟ كل عمرك تلبسي شحاطه واصبعك اصبع اصبعك الادمان مبين منها هيك ومكسور ظفرك، هلا صرت عم جيب لك وحده مثل هاي صار بدك اياها حمراء؟ عامل حساباتي انا. من وين جايبها هاي مروان؟ هاي من سوق الاحد. خلص بقى له مروان. الله لا يوفقك، نطرتهم لاخر النهار لبيعوني اياها ب 3500 ليرة. بدك تكسبيني انت؟ بدي اياها حمراء، شو بدي اعمل فيها؟ بيضة بيضة ما رح البس. ليه ما عملت حسابي؟ ليكي شو جايب، ليكي هاي هلا بتصير هيدي اللي بتصير حمرا. شوفي شكليها تشكيل، ليكي ها، شوفي شوفي ها ها مروان يا حيه يا جماعة، شوفوا لي انتو، شوفوا لي انتو اللون هيدا مش حلو؟ ليكي كيف صارت؟ ما بغشك انا رورو. لا مش الحال، مش الحال مروان، ميرسي كثير، كلك ذوق، عذبتك، الواحد بيطلب منك طلب. عذبتيني؟ اعطينا 200 دولار. لشو بدي اعطيكي 200 دولار؟ يعطوكي 100 لطشه، تنعطي 100 لطشه على مخك، لشو بدي اعطيكي 200 دولار؟ مروان اي قلبي 200 دولار. يا مروان شو قصتك يا مروان؟ طبعا بقول لك عرس، شو رايحة على حفلة انا؟ بدي اروح اول شيء عند حكيم اسنان، بيض اسناني بس وارجع. بس بس الله يسود وجهك، الله يسود وجهك، بدك تبيضي اسنانك صرتي هلا. عم بقول لك عرس بنت خالتي ليه لحتى يقعدوا يحكوا عني، ليك جوزها مش جايب لها ولا عامل لها شيء. بيضي اسنانك لقلك. شو هيدا مروان؟ هيدا مسواك، هيدا بتضلك تعلكي فيه تعلكي فيه تعلكي فيه لا يبيضوا اسنانك. هيدا ها بتضلك تعمليه هيك، عرفتي كيف؟ خلص مشي الحال مروان، ميرسي كثير كلك ذوق، اعطينا $100 بقى وخلصني. ما كل عمرهم اسنانكم انتم صفر وهيك نياب انتم وصفر قاشطه والاكل يمين والاكل شمال، بلا ما نقرف الدنيا والبشريه. خلص بقى يا مروان، حاج تحكي بقى عن اهلي وعني. صرتي بدك تنظفي اسنانك يا بنت الرقروق. طب خلص مشي الحال، اعطيني $100 خليني اروح اعمل make up وشعري. الله لا يعطيكي عافية بجاه اللي خلقك، شو بدك تعملي بشعرك؟ بدي اعمله lisse. بس عندي ال lisse يا حوة، ها تفضلي. شفتيها ها؟ هيدي 220، هيدي بتفقعي فيها فقع، هيدي بتعملي لها هيك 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 هيك. خلص بقى مروان، خلص بقى مروان. ليكي ما احلاها، ليكي ما احلاها. معقول تكوي لي شعراتي بالمكوايه؟ $3.5 حقها، $3.5. ليش جايب لي هالغراض يا عمي؟ رح يجنني. شو بعمل بال make up؟ اي make up؟ شو بعمل؟ بدي احط كحلة، بدي اروح يعمل لي ايلاينر هيك كله بجنن. ايلاينر، اوه اوه ايلاينر بيت الرقروقه. اليخت كان عندكم دائما على بماربيا، وبيك كان يروح على كان ويجي. يخرب بيتكم كل عمركم جماعة شحادين، جماعة نور تتر. ولك لك شو بدي خلص بقى يا مروان، عيب عليك بقى تضلك تحكي عن اهلك. شو هيدي؟ قربي لقلك. شو هاي؟ قربي لقلك. ولا شو هاي؟ مروان؟ شوفي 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 مروان شو عم تعمل؟ عم بعمل لك هيدي الايلاينر اسمها هاي فحمة مروان. ما هي بالفحمة بيعملوا، ما هو ليش من شو مصنوع الايلاينر يا بنت الرقروقي يا ذكية؟ من الفحم. والله؟ ايه الفحم الحجري يغطي غط لإلك. حطها من ايدك، حطها من ايدك. ها؟ يا عيب الشوم عليك. ووجه وخدودك كيف بده يبينوا فيهم اكلاو وموردين. هيدي خدودك ليكي ما احلاهم. يا مروان يا مروان، اي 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 خليهم يحمروا، خليهم يحمروا يقرصوا فيك العفاريت. الله لا يوفقك، انت بدك تجلطيني يا بنت الرقروقه. حرام عليك يا مروان هيك عم تعمل فيي. اخ خلص هلا انا بروح بشوف شو بدي اعمل بالروج اللي بدنا نحطه. الروج؟ الروج عندي، هيدا ال box اللي ناطره انا على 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 خلقتك. لا لا لا، على جوزتك. مروان مروان يا مجنون. ايه انت لانه انت اصلا مين محرك السيارة؟ صهر؟ تعال تعال صهر، تعال قرب لقلك. نعم صهر. قرب لهون. نعم. قربي لهون. مين محرك السيارة؟ مين حرك؟ احكوا بقى، احكوا بقى. زلعومي زلعمكم، احكوا بقى. شو هلا بلعتوا لساناتكم؟ انت شو مين محركها للسيارة من أرضها؟ أنا حركتها صهر. ليه حركتها؟ عشو حركتها؟ أنت كيف عرفت إني حركتها؟ أنا كيف عرفت؟ لأنه أنا معلمها للسيارة. تعال شوف، تعال شوف، شفت الإثبات؟ شايف واقفة هون، مرجعة نص متر السيارة لورا. مزبوط صهر. ليه حركتها؟ ايه؟ ليه حركتها؟ ليه حركتها؟ ما جارنا نعيم بده يقطع وانت كنت بالحمام صهر. ايه؟ قمت اخذت المفتاح ونزلت رجعتها ورجعت مرقتها ورجعت صفيتها. عادي. نزلت دورتها وحطيت اريال ورجعت؟ كيف بدي ارجعها لك؟ الله لا يوفقك بجاه اللي خلقك، جيب الناطور. كيف يعني؟ جيب الناطور، بيجيبوا الناطور العالم. ايه؟ بيبومروا السيارة. ايه؟ وتقول له للناطور دفشني لورا، انا عشو عم بدفع له 2000 ليرة بالشهر للناطور؟ لا 2000 ليرة؟ ايه؟ عم بتبعزق. ايه عم بعزق، عم فكر اعمل له اياهم 1000. عشو؟ ما هيدي كل تدويره بيروح لتر بنزين، وانت اكيد بتكون هي 6 لتوره راحوا. شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل فيك؟ يا مروان حرام كان عم. طب خلص اخر مرة بنعملها، يلا مشي خيي. لوين مشي؟ شو اجر كرسي انا هون؟ طرطور انا شايفتيني هون؟ لك لا ما رايحة مع خيي. مع مين رايحة؟ لوين رايحين؟ شوفي. رايحة انا وخيي جيب cadeau لبيي لانه عيد ميلاده اليوم. عيد ميلاد مين؟ عيد ميلاد بيي. هلا صرتوا تعملوا عياد ميلاد يا بيت الرقروق؟ ايه يا مروان طب شو فيها يعني؟ انتوا اتخن واحد فيكم بالعائلة ما معروف اي سنة ولا اي شهر خلقان. هلا صارت عياد ميلاد على دوري انا؟ خلص مروان يعني هلا ليش عم تعمل هيك؟ لا انت بعدين انت ما رح ترجع على الامارات بقى تشتغل هونيك؟ مال هي ما رح خلي. شو بدك هلا؟ شو وين شو رح تعمل؟ اول شيء رايحة اجيب له بارفان. بارفان؟ ايه بارفان. قلبي. لحظة مروان، مروان مروان خيي صهر. ايش يا حبيبي لحظة شوي، لحظة شوي. انت ما تقلي صهر، إذا كنت بدي أعيش بموت ما تقلي صهر. طيب لحظة مروان، شو فيها إذا رحت هلا برمنا شوي بهال malls ونقيت له بارفان، شو حقها $50؟ الله لا يوفقك. خلص خلص بضلك على جوزتك $50 حقها؟ هلا صرتوا تحطوا بارفانات؟ كل عمركم لكل عمركم ريحتكم طالعه انتم بيت الرقروقي. نحن يا مروان؟ ايه كنا نفتح الشبابيك لتظهر الريحة من البيت، كانوا يشموها العالم من شارع لشارع، من منطقة لمنطقه، ما بعرفكم انا ولا. خلص يا مروان بقى ليش عم تعمل هيك؟ خدي له لبيك، ها لقلك بما انه عيد ميلاد بيك هيدي هديتي لإله لعمي عم الدبب. شو هاي؟ وتنبكن صغر؟ لك انت شو دخلك بالقصة؟ انت شو دخلك تضحك؟ بتفوق فايت بين البصله والقشرتها ما بينوبك منها الا ريحتها. يا مروان شو قصتك كمان؟ هاتيها لقلك كيف يستعملوها. ايه فرجيني. هيدي بيفتحها هيك نتفي، ها ليكي شفتي هيك؟ ايه شمي ريحتها، الله الله الله، وكثير عليه لبيك. هيدي بنقط منها هيك نقطة 2 3 4 بتروح معه شهر، بيرجع بيضبها هيك وبيخليها. لكن بدك تجيبي برفانات على حسابي انا؟ ايه ونروح على المول، ولا انا بدي اروح على المول. هلا رايحين تبرموا بالمول انتم وياه، يبرموا فيكم بالتوابيت بكل بيروت، فتل فتل وغزل ليجيبوكم بالجبانه تحت سابع بلاطة. بعيد الشر عن قلبنا، انا برجيك بدي خبره لبيي. روح روح انت، روح روح ابو بريس، اما بقلبك و60 قلبك.